السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي. ان شاء الله اليوم فيديو جديد ووصفة جديدة. ان شاء الله اليوم غنديرو الطريقة ديال التحضير ديال الحامض مصير، المهم الحامض البلدي. كل واحد كيدير لي الطريقة ديالو. المهم الطريقة ديالي كنديرو بلا ما، كنديرو غير بالملحة والزيت صافي. هانتوما كتشوفوا كي كيجي. كنديرو على جوج طرق. المهم هذا نتوما كتشوفوا فيه، هذا عندي قديم، الشطار ديالو كيجي معسل. شفتوا البنات؟ شفتوا كي كيجي معسل؟ هذا البنات فايت العام، اكثر من عام. هذا عنده يلا عنده عام. هذا نديره في الاوائل ديال 2020. المهم كندير ليه جوج طرق. المهم هاد الطريقه كتشدي الحامض كتقطعيه على 4، وهذا كتشدي كتقطعيه غير كتفلحيه وكتخليه مقبوط من التحت. شفتوا كي كيجي؟ راه كيجي زوين. يلا ان شاء الله نتمنى تكملوا ان شاء الله الفيديو وتشوفوا الطريقه. يمكن ناخذوا الحامض ديالنا بعد ما كنغسلوه. انا كنغسلو مزيان البنات، وكندير في الماء والخل وكنخليه مرقد مزيان حتى تحيد منه داك الدواء وداكشي اللي كيكون مرشوش فيه. مي غادي نشدو، غادي نحيدو ليه ديك كتكون عنده ديك النبيبيته هنا ديال كتكون في الشجره. صافي كنشدو بحال هكا على كنقطعوه بحال هكا على 4. بسم الله. شفتوا البنات؟ بحال هكا كيبقى مشدود من هنا، ما كيبقاش هنا، كيبقى مشدود بحال هكا. كناخذوا الملحه وكنعمروه فيها بحال هكا كله الملحه. كنسدو عليه بحال هكا. كناخذوا اي قرعه بغيتو عندكم نتومايا، ما كتكون مغسوله مزيان ومعقمه. كندير في هذيك الحامضه، ندير واحده اخرى. هاد الطريقه البنات كتجي زوينه. خاصين ملي ما كديروا فيه لا ما والو، كديروا غير بالملحه وكديروا عليه الزيت من الفوق وكتسدوا عليه. الطريقه ساهله البنات وكيجي زوين. المهم كتشديه ملي كديريه، كديري عليه هاد الملحه بحال هكا، كديري وحده فوق وحده حتى كتكملي الكميه ديالك كامله. كديري عليه الزيت، كتحتفظي به في البلاكار ديالك الوقت. المهم راه مده ديال شهر تقريبا تيطيب وتبقاي تستعمليه. المهم انا درت معكم معايا هاد الكميه. انا ديما كندير كميه كبيره كثيره كتبقى عندي طول ديال العام. يلا نبقى مستمره معكم ان شاء الله تنكمل هاد القياس اللي عندي ديال الحامض ونطلقها معكم. ها هي البنات بعد ما كملت ديك الكميه اللي وريتكم معايا. المهم غادي ها هو يا شفتوا. دابا غادي نزيد عليه الا حبيتو الزيت العاديه ديال اللي كنطيبوا بها ولا زيت الزيتون. انا البنات كندير عليه زيت الزيتون.
صافي البنات دابا غادي نشدو، غادي نسد عليه مزيان. ميم تكون القرعه ديما تكون متحكمه، الا ما عندكمش كديروا ضروري ما دير لها واحد السلوفان وديروا لها تزيروا لها مزيان بالقرعه باش ما يتنفسش وما يدخلش ليه الهواء، باش ما يخسرش ليكم ويبقى لكم مده طويله اللي بغيتو. مره تشدوا تحركوه بحال هكا باش كتذوب فيه ديك، كيتخلط فيه ديك الملحه وداك الزيت وباش يجيكم زوين. يلا البنات نتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد الطريقه اللي درت معكم وتجربوها ان شاء الله وتعجبكم. تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم. وشكرا لكم دائما، كنشكركم على التعاليق ديالكم اللي كنشكركم عليها، اللي كتشجعني دائما نستمر في القناه ديالي. يلا شكرا لكم، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى انكم تبارطاجيو معايا هذا الفيديو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، واللي ما مشاركش معايا دير اشتراك، وما تنساوش دائما التعليق ولايك. وشكرا لكم بزاف بزاف من هذا المنبر. كنشكر كاع الجميع اللي كيدخلوا القناه ديالي وكيشجعوني، كنشكرهم. يلا شكرا لكم، يلا ديروا لي بصمه وشكرا بزاف. يلا نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو يلا شكرا لكم، يلا الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. يلا البنات ما تنساوش دائما الاعجاب واشتراك باش يوصلكم وتفعيل الجرس دائما باش يوصلكم ان شاء الله دائما الجديد ديالي.